في يوم من الأيام، كانت عائلة أم كمال تعيش في مدينة صغيرة بمحاذاة النيل. كان بيتهم دائما مليان بالحب والضحك، ومعظم قصصهم كانت تبدأ على الطاولة في المطبخ وسط رائحة الطبيخ اللذيذ. كان أبو كمال عنده موهبة فريدة في الطهي، وكل ليلة كان يجهز طبق جديد ويبهر عائلته بوصفاته المختلفة. في واحدة من الليالي، قرر أبو كمال إنه يشارك بلده الموهبة دي وأفكاره الخاصة في الطبخ. قرر إنه يبدأ قناة على اليوتيوب ويعرض فيها كل وصفاته. بعيداً، كانت أم كمال وراء الكاميرا، بتصور كل خطوة باهتمام وحب. كان أبو كمال بيتكلم بحماس إن الأكل مش مجرد حاجة نأكلها، بل هو فن بيجمع الناس ويخلق ذكريات جميلة. في الأول، كان عندهم متابعين قليلين، بس مع مرور الوقت وانتشار وصفاتهم البسيطة واللي بتنفع لكل بيت مصري، بدأت القناة تكبر وتجذب معجبين من كل مكان. في حلقة خاصة جدا، قررت العائلة كلها تشارك في الحلقة، كل واحد فيهم عنده دور. كان حمادة بيعمل دور الطباخ الصغير، وسرة بتجيب الأدوات وتساعد في تقديم الطبق الأخير. الحلقة دي حققت نجاح كبير، والجمهور لاحظ روح العائلة الجميلة اللي قدرت تحافظ عليها مع بعض. وفي نهاية كل فيديو، دايما كان أبو كمال بيقول: ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتعملوا لايك لو عجبكم الفيديو، علشان نفضل معاكم ونقدم لكم دايما كل جديد وحصري. شكرا جزيلا ليكم، ومن عائلة أم كمال لأجمل متابعين، بحبكم في الله. ومع الوقت، بقت القناة مش بس مكان لطهي الطعام، بل مركز للإلهام والإبداع وتبادل الحب بين الناس. أما كمال صاحبة البيت والمحور الأساسي في حياة ولادها الثلاثة، دلشان وكمال ومصطفى، كل واحد فيهم عنده شخصية مختلفة وحكاياته الخاصة. دلشان البنت الكبيرة، دائما بتشتغل على تطوير نفسها، بتحب القراءة والطبخ، وعندها حلم تفتح مطعمها الخاص يوم ما. هي دائما بتفكر إزاي تطور من أكلاتها وتجرب وصفات جديدة. أما كمال، الابن الأوسط، فهو شخص عملي جدا. اشتغل في مجال الهندسة وبقي شاطر في شغله. عنده حلم إنه يسافر ويشوف العالم ويكتشف حاجات جديدة في كل بلد يزورها. مصطفى، الصغير والشقي، مغامر بطبعه. عنده فضول تجاه كل حاجة والأحداث دايما بتدور حواليه. بيحب الرياضة وبيحلم إنه يبقى لاعب مشهور. في يوم من الأيام، قررت أم كمال إنها تجمع ولادها عشان تعلن عن خبر كبير. جهزت الأكل والأجواء كانت حماسية. لما اجتمعوا، قالت لهم إنها قررت تبيع البيت وتسافر تعيش في بلد جديدة تبدأ فيها حياة مختلفة. كان الخبر صادم ليهم. دلشان كانت خايفا على ذكرياتها وأماكن طفولتها. كمال كان شايف ده فرصة جديدة خالص، أما مصطفى فشغفه بالمغامرة خلاه يشجع الفكرة. بعد مناقشة طويلة، اقتنعوا إن العائلة كانت دايما مصدر الأمان لبعض، مهما تغيرت الأماكن. وفهموا إن المغامرة الجديدة مجالها كبير، وإن الحب بين بعض هو اللي يحيكون دايما. اتفقوا إنهم يشتغلوا مع بعض. دلشان تحتفظ بذكريات الأكل وتعتبر كتابة كتاب، وكمال يبدأ يخطط للسفر ويشوف أماكن للاستقرار. مصطفى فضل يكون في جنب أم كمال يشاركها في خططها الجديدة. وبدأ فصل جديد في حياتهم كلها محفوف بالتحديات والأمل، بس الأكيد إن عائلتهم هي اللي حتكون ملاذهم الآمن في أي مكان.